Bonsoir, bonsoir et bienvenue. On va voir une séance de lexique. Alors, lexique thématique de la citoyenneté. Alors, c'est quoi la lexique thématique? La lexique thématique هي كنعرفوا أن كل تيم موضوع عنده واحد العبارات واحد الكلمات خاصين به. هنا غنشوفوا لا ليكسيك تيماتيك يعني الكلمات لي زيكسبرسيون اللي خاصين بالموضوع ديال لا سيتويانتي. تري بيان. الوغ هو التمرين اللي موجود عندنا او الدرس اللي موجود عندنا في الصفحه 65 وكذلك 66. تري بيان. بون الوغ نبداو j'observe et je découvre. J'entoure la bonne réponse. عندنا ce document présente quoi. Le document هو هذا فيه des cartes. Des cartes فيهم تصيبرة ومعها une phrase. D'accord. Alors pour la première, je limite mes impressions papier كنحد من طبيعة الأوراق. ما كنطبعش بزاف د الأوراق، كنطبع غير داك الشيء اللي نحتاج. جيتيليز ما طاس او بيرو. انت خدام في واحد البيرو مثلا في شركة سوسيتي اتسيتيرا، بزاف د الناس كاينين ما نشربوش كاملين من كاس واحد، كل واحد يكون عنده ديالو. جيتيليز ما طاس. Très bien. Je privilégie les produits éco-labellisés. C'est quoi éco-labellisé? C'est-à-dire هي المنتوجات اللي كتحترم واحد البيئة. Eh bien, مثلا عندنا لومبالاج بيو ديغرادابل، سيتادير ان هذاك لومبالاج ديالها كيتحلل بسرعة ما كيضرش بالبيئة. او لا باغ اكزومبل دي برودوي اللي كيكونوا دي برودوي شيميك. بون الوغ نشوفوا لي برودوي اللي ما كيكونش عندهم ضرر بزاف على البيئة. هادو دي زيكزامبل. جيفيت لو غاسبياج اليمونتير. لو غاسبياج هو التبذير، ما نضيعش بزاف، نشري غير داكشي اللي محتاج. Très bien. Je donne, je vends au lieu de jeter. Alors عندي أنا في الدار très bien شي حويجات قدامو أو لا ما بقاوش زوينين أو ما بقاوش عاجبيني، باقيين زوينين وما بقاوش عاجبيني، ما كنرميهمش. Je les donne كنعطيهم، ou bien je les vends كنبيعهم. Je répare ou je fais réparer. Je répare c'est-à-dire كنصلح شي حاجة إلا ضاعت لي. ou bien je fais réparer انا ما عرفتش نصاوبها كنديها لشي واحد اللي يعرف يصاوبها. je fais du compost. لو كومبوست هو البقايا ديال النباتات ديال الخضرات ديال الفواكه الاعشاب اللي كتكون في الارض ما كنرميوهاش باش تكثر النفايات اتسيتيرا، مي يمكن كاينه واحد الطريقه باش نخدموها وترجع هي سماد، كنصنعوا منها سماد. سي سا لو كومبوست. جو تري مي ديشي كندير الفرز ديال النفايات ديالي، مثلا كنعزل الكرتون بوحدو، الدجاج بوحدو اتسيتيرا. فوالا. الوغ سو دوكيومون بريزونت كوا دي دروا او بيان دي دوفوار. سو سون دي دوفوار، هادشي اللي واجب على الواحد يديرو. ريغاردي غنشوفو هنايا réduisez vos déchets si vous ne le faites pas pour la planète, faites-le pour vous. قال لك réduisez vos déchets. هادي كيقول لك نقصوا من النفايات ديالكم اللي كتخلفوها في الحياة اليومية ديالكم. si vous ne faites pas pour la planète، الا كنت انت ما مسوقش ما كيهمكش هذا العالم ما كتهمكش الارض، على الأقل دير هذا الشيء من أجلك أنت، من أجل جيبك، من أجل صحتك. Très bien. Alors ce sont des devoirs. Ce document vise le respect du code de la route, la sensibilisation aux éco-gestes. هذا لو دوكيومون هذا شنا هي الغاية ديالو؟ كيس كيل فيز؟ واش الناس يحترموا لو كود دو لا روت، قانون السير؟ نو. La sensibilisation aux éco-gestes. C'est quoi éco-geste؟ هي السلوكات الصديقة للبيئة. Très bien. Je manipule et je réfléchis. Je complète par les actions citées dans le document. هذا لو دوكيومون اللي شفنا هنايا هذوك لي فراز اللي كاينين فيه غادي نصنفوهم على جوج د الحوايج. لو ليو، في لو ليو عندنا لا ميزون، لو مارشي، الترافاي او بيان ايكول، جاردان. اذا المنزل، السوق اولا مجال العمل اولا المدرسه، بالنسبه للكبار مجال العمل، بالنسبه للصغار المدرسه، او بيان دون لو جاردان. لو جاردان ان اسباس بوبليك حتى هو. الوغ لاكسيون اللي كان يمكن نديرو من هادو فين نديروها؟ فين هما اللي كنديرو في الدار من هادو؟ فين هما اللي كنديرو في المارشي؟ فين هما اللي كنديرو في العمل ولا في المدرسه؟ فين هما اللي كنديرو في ليكول؟ باغ اكزومبل ايفيتي لو غاسبياج اليمونتير، كنتجنبوا التبذير الغذائي فين؟ دون لو مارشي.
بيان سور ان في المارشي من تما كتبدا العمليه ملي كتكون كتشري بزاف سي صارو غاسبياج اليمونتير تري بيان. الوغ غادي نصنفوا هادو بالزربه ما غاديش نضيعوا معاهم الوقت. كومون؟ الوغ غادي نعطيو لهادو ارقام. Voilà, j'ai numéroté les cartes de 1 jusqu'à 8. Très bien. Alors là, dans ce tableau, غادي نكتب فقط الرقم، ما غاديش نكتب توت هاد لا فراز هادي باسكو فوالا باش ما نضيعوش شويه الوقت. الوغ جو ليميت مي زامبرسيون بابيي، كنقص من الاوراق اللي كنطبع كل نهار. الوغ هادي ممكن تكون دون لو ترافاي. J'utilise ma tasse au bureau. كنستعمل الكاس ديالي ملي كنكون في البيرو حتى هي ça c'est dans l'école ou bien au travail. Je privilégie les produits écolabellisés. إذا كنفضل نشري المنتوجات الصديقة للبيئة واللي عندها واحد الرخصة ديال عندها واحد تعطات لها واحد الشهادة ايكولابيزي، تعطات لها واحد الشهادة على أن هذاك المنتوج صديق للبيئة كيحترم البيئة. بيان سور ça c'est dans le marché. كنقلب ملي كنكون نقلب على لي برودوي اللي نشري كنقلب في المارشي. J'évite le gaspillage alimentaire, il y a déjà écrit dans le tableau. Je donne, je vends au lieu de jeter. كنعطي اولا كنبيع في عوض ما نرمي الحوايج. Ça c'est dans la maison, les produits اللي عندي ou bien les objets اللي عندي في الدار. Très bien. Je répare ou je fais réparer. Ça aussi c'est à la maison. Je fais du compost. Je fais du compost, ça c'est dans le jardin. Numéro 7. Je trie mes déchets. كندير الفرز ديال النفايات. هذه ممكن تكون à la maison, au marché, au travail, au jardin. وبزاف au travail et au jardin. باسكو ممكن تمشي انت لواحد المارشي وتلقى فيه بزاف ديال العلب ديال لابوبيل، خصك تحترم هذيك الناس اللي داروا هذاك الشيء وتصرف بحسب داك السلوك، ترمي الكرتون في بلاصتو، الزاج في بلاصتو ايتترا. فوالا. الوغ غادي نديرو هذه جو تري مي ديشي، غادي نديروها هنايا صحيح ونديروها حتى هنايا صحيح. داكوغ فوالا. اي بيان كتبناهم كاملين ما بقاش شي وحده. داكوغ فوالا. الوغ غنمشيو جو روتيان. Je complète par des exemples. Pour parler de la citoyenneté, إلا بغيت أنت تتحدث تعبر على شي موضوع مرتبط بالبيئة، كاين جوج الحوايج في هذا مرتبط بلا سيتويانتي بالمواطنة. جوج الحوايج اللي مرتبطين بالمواطنة، عندنا لي دغوا وعندنا لي دوفوار، عندنا الحقوق عندنا الواجبات. باغ اكزومبل لي دغوا دو لونفون، لي دغوا دو لونفون عندنا لو دغوا دالي على ليكول باغ اكزومبل. داكوغ. إذا ها هي وحدة مكتوبة ديجا. وحاجه واحده اخرى باغ اكزومبل يمكن نزيدو لو دروا ديتر سوانيي، الحق في العلاج. دروا اونفير لونفيرونمون، واجب عليك شي حاجه تجاه البيئه. اي بيان بور دروا اونفير لونفيرونمون، الواجبات ديالك تجاه البيئه بيان رونجي سون ريفريجيراتور، انك الحويجات اللي عندك وضعهم في الثلاجه ترطبهم مزيان، لان داك الترطيب كيعاون باش يتحرك الهواء مزيان دون لو ريفريجيراتور، اي كوم سا il ne consomme pas beaucoup d'électricité. Alors recycler les déchets، تحاول انك دير اعاده تدوير النفايات باغ اكزومبل لو كومبوست. وعندنا وحده مهمه هي هذه ايفيتي، تجنب les appareils gourmands en électricité. Les appareils qui consomment beaucoup d'électricité هما الالات الماكينات اللي عندنا في الدار، خصوصا هذوك اللي كيستهلكوا بزاف ديال الكهرباء. تري بيان. الوغ بور دوفوار كونتر لو غاسبياج اليمونتير، اذا الواجبات ديالنا باش نتجنبوا التبذير باغ اكزومبل عندنا كويزيني لي ريست. داكوغ. نو هادي ديجا كاينه عندنا في واحد التمرين حنا غنشوفوه دابا نيت. نديرو واحده اخرى. فوالا. جو ناشيت كو دو كوا جي بوزوان، ما كنشري غير الحاجه اللي كنكون انا فعلا محتاج لها، ماشي شي حاجه انا ما محتاج ليهاش. Alors c'est comme ça on peut éviter le gaspillage alimentaire. Pour les devoirs des cyclistes اللي واجب على الناس ديال الدراجات اللي كيركبوا على الدراجات، اي بيان سور لي زونفون باسكو لي زونفون هما اللي كيركبوا بزاف على الدراجات. فوالا لحد الان مازال لي زونفون ا فوتر اج بلاج ديالكم مازال ما كيسوقوش الطوموبيلات ولا شي. فوالا. ماتر ان كاسك، ضروري يدير واحد الكاسك باش يحمي راسو. اي بيان شفنا هنا دوفوار عندنا غير وحده في لي دروا، هنا شفنا دي دروا اي دي دوفوار. اذا نزيدو هنايا شي وحده من لي دروا.
اي بيان فوالا خيرنا شي حاجه شويه عامه. لي droits دو سيتويان، الحقوق ديال المواطن، نكتبوا شي وحيده ولا جوج. اي بيان فوالا لي droits دو سيتويان كتبنا واحد جوج. لو droit à l'habitat salubre، الحق في السكن اللائق. alors salubre c'est-à-dire un habitat qui ne représente pas un danger pour لو سيتويان، شي حاجه شي سكن لائق ما كيهددش الحياه ديال الانسان حتى بشي خطر. لو دروا او ترافاي، الحق ايضا في الشغل. تري بيان. Je classe des groupes de mots dont le tableau c'est dessus, c'est dessous, hein, c'est تحت. D'accord. Alors نصنفوا هادو هنايا. alors presque بحالهم بحال هادو. le droit de l'enfant, le droit envers devoir envers l'environnement, devoir contre le gaspillage alimentaire, devoir de cycliste. داكوغ. اذا نشوفوا شي وحيدين من هادو كلهم بيان سور ونصنفوهم هنايا. داكوغ. حتى هاد المره هادي جو في با لي زيكريغ دون سو طابلو، غادي غير نلونهم بواحد الالوان اتسيتيرا، وانتم تبعوا معايا باش تفهموا البلاصه ديال كل وحده باش نزربوا شويه. اي بيان فوالا. الوغ ici les droits de l'enfant je vais les surligner en vert، غادي نلونهم بالخضر. devoir envers l'environnement je vais les souligner en vert، غنسطر تحت منهم بهذا الخضر هذا. devoir contre le gaspillage alimentaire je vais les surligner en rose. et devoir du cycliste je vais les souligner en rouge. très bien. alors cuisiner les restes، انك داكشي اللي بقى لك تقدر تعاود تطيب وتعاود تسخنو وتاكلو في الدار. ça c'est pour éviter le gaspillage alimentaire. très bien. voilà cuisiner les restes c'est un devoir contre le gaspillage alimentaire. bien ranger son réfrigérateur، انك ترتب مزيان الفريغو ديالك. pourquoi bien sûr ça c'est un devoir envers l'environnement، غنسطرو تحتها بالخضر. d'accord. هادي un devoir envers l'environnement. recycler les déchets، انك تعاود دير اعاده تدوير النفايات. recycler les déchets حتى هي un devoir envers l'environnement. très bien. voilà. le droit d'être soigné، الحق في العلاج. c'est un droit d'enfant. le droit d'être soigné un droit d'enfant. porter un gilet réfléchissant la nuit، انك تلبس واحد الجيلي عاكس للضوء منين تكون في الليل. ça c'est pour les cyclistes، c'est un devoir de cycliste. porter un gilet réfléchissant. d'accord. devoir du cycliste. préférer les déplacements à pied، à vélo ou le transport en commun. منين تكون ماشي للعمل ماشي للمدرسه من الاحسن تمشي ابيي على رجلك ولا على البيكالا افيلو، او بيان تمشي دون لو ترونسبور اون كومون، في الطاكسي، في الطوبيس، في التران الا كان، في الترام حتى هو الا كان. داكوغ. الوغ سا سي بور لونفيرونمون. Voilà, préférer les déplacements à pied, à vélo ou le transport en commun, c'est un devoir envers l'environnement. Le droit de donner son avis، الحق في أنك تعبر على رأيك. le droit de s'exprimer، هذا un droit d'enfant. un droit d'enfant bien sûr un droit du citoyen en général. vérifier les freins et l'éclairage du vélo، انك مره تراقب الفرانات والاضواء ديال الدراجه. هذه واضحه جدا. c'est un devoir de cycliste. et bien voilà. la citoyenneté est le respect des gens et des lois. avoir des droits et des devoirs. la citoyenneté en général c'est quoi؟ d'accord. alors نعاود. la citoyenneté est le respect des gens et des lois. la citoyenneté المواطنه هي اش؟ هي تحترم الناس وتحترم القوانين اللي كتنظم الحياه. الوغ لا سيتويانتي شنو هي افواغ دي دروا، تستمتع بالحقوق اللي عندك اللي كيعترف لك بها القانون، اي افواغ دي دوفوار، اي اوسي رومبليغ لي دوفوار، الواجبات اللي مفروضه عليك تلتزم بها وديرها. لي ليجوند سون مال بلاسي. هاد لي ليجوند اللي عندنا هنا 4 ليجوند
بيان عندنا لي زيماج ولي ليجوند. لي ليجوند هما هاد الجمله اللي عندنا هنا، هاد ليكسبرسيون اللي عندنا اي سون مال بلاسي، يعني ماشي كل وحده كاينه مع الصوره المناسبه ليها. غوبلاس لي اون اوتيليزون دي فليش، نعاودو نرتبوهم باستعمال لي فليش، يعني كل وحده نربطوها مع الصوره المناسبه لها. الوغ جو برون اون دوش رابيد بلوتو كان بان، ندير واحد تدويشه خفيفه احسن ما نبقى جالس في الحمام شي ساعتين 3 سوايع، بارفوا 4 اور بالنسبه لي دام. الوغ كيبان لي هادي بعدا راه في بلاصتها، داكوغ ها هي هادي في بلاصتها. الوغ جو بيس لو شوفاج، كنقص شويه من الشوفاج. الشوفاج ما كنخدموش على واحد الدرجه كبيره بزاف، هو هذا جو بيس لو شوفاج. داكوغ عندنا جيتان لا لوميير et les appareils électriques sans laisser en position de veille, sans les laisser en position de veille. كنديبرونشي الاجهزه الكهربائيه وكذلك كنطفي الاضواء، وما كنخليش مثلا التلفازه ولا بيسي ولا اتسيتيرا نخليه مبرونشي واخا هو مطفي. هذيك راه كتسمى لا ميز اون في. تري بيان. الوغ هي هذه كملت بها، نطفيها نديبرونشيها نحيد البريز. تري بيان. الوغ قالت لينا je n'utilise l'eau chaude que quand je n'ai vraiment besoin. ما كنستعمل الماء السخون. هذا في لافابو مثلا كيغسل وكيغسل بالماء السخون، ولكن واش هو محتاج الماء السخون؟ باش عرفنا حنا راه ما محتاجش الماء السخون، ونشوفوا واش راه لابس. كيبان لينا لابس غير سيرفيات، ما لابسش مزيان، يعني سيتادير راه كاين الصهد. فوالا. الوغ هادي هي هادي، والمقصود هو جو نوتيليز لو شود كو كون جون اي فريمون بوزوان، ما نستعمل الماء السخون الا نكون فعلا محتاج ليه. Prolongement. J'écris 3 bons gestes pour un pique-nique dans un jardin. غادي نكتب واحد 3 ديال السلوكات اللي ممكن او المفروض ان الانسان يلتزم بها الا كان داير واحد النزهه في شي حديقه. عطاونا هما واحد المثال: جو نو بيتين با لي فلور اي لي بلانت، ما كنصدمش على الازهار والنباتات. جيتيليز لي زالي بور مارشي، كنستعمل هذوك المسارات ولا دوك الممشى اللي كيكون مطراسي باين مصوبينو على حساب باش يمشيو فيه الناس. راهو نكتب انا شي 3 وحدين اخرين. جو نو كاس با لي برانش، ما نهرسش الاغصان ديال الشجر. اي جو نو كوي با لي فلور ولا لي روز. داكوغ، ما نقطفش الازهار باسكو تبان لي انا واحد الزهره زوينه متفتحه، واحد الورده زوينه مفتحه، ونمشي نقلعها نحيدها، والناس اخرين ملي غيجيو ما غيلقاو ما يشوفوا. داكوغ. جو نو جيت با لي ديشي بار تيغ، ما كنرميش الازبال النفايات في الارض. تري بيان. جو ريسبكت لا فون. لا فون سي كوا لا فون؟ لا فون هي الحيوانات اللي كتكون عايشه في هذيك الحديقه ولا في ديك الجرده. حيوانات فيها الطيور، فيها حشرات صغيره، فيها اسماك الا كانت، اش ما كان من الحيوانات جو دوا لي ريسبكتي، ما نقتلهمش، ما نخوفهمش ايتترا، باسكو حتى هما عندهم واحد الدور تري تري امبورطون بور ليكيليبر ايكولوجيك، عندهم واحد الدور مهم بزاف بالنسبه للتوازن البيولوجي. تري بيان. سي لا فان دو سيت سيونس. كنتمنى لكم الاستفاده صادقا، كنتمنى لكم الاستفاده. قراو مزيان، اجتهدوا مزيان. au revoir.